السلام عليكم. اليوم جايبكم مقطع جديد، اليوم جايبكم مقطع، يعني تعذرون اني ما اصور بسبة الاصوات الخارجية هذه، يعني قاعد ازعج الجار بعد شوي بيرن الجرس عادي، يعني وش اسوي؟ ما اصور يعني؟ لا بصور. اخر مقطع نزلته في Rocket League او لعبة Rocket League كان قبل ما شهور، 9 شهور، والله ما ادري، بس غالبا انه 9 شهور. يعني شوفوا وش قاعد يطلع لي، اشياء ما ادري وش، قسم بالله ما ادري عن Rocket League وش صار فيها وش ما صار فيها. اللي خبر انه صار فيها تحديث، سووا وش ما سووا ما ادري. okay code ال item shop موجود، خلينا نجرب VSL. يا سلام، والله في سيارة كاديلاك يقولون حقت Snoop Dogg، ما ادري ان اسمها Snoop Dogg، بس 2700 سلامات على سيارة طويلة زي كذا. صدق يعني جيدة كشكل، بس كلعب ما اتوقع، لان اخر لعب شوف وش كنت العب فيه غالبا انها سيئه يعني. واشياء هنا حقت باتمان، نحسب نفسنا لا ندري قبل، بس يلا هي خلينا نجرب ندخل comp 2 v 2 ونشوف ايش يطلع معنا. ها اقدر العب يا عيال؟ بدايتها كذا، وش الرجعة؟ بيكرشني، حطني ban تكفى. خلينا نجرب نسوي reconnecting، ما بدا يعطيني ban كذا، يقول لي فجاة fly، عرفتوا حقت Minecraft. okay 1-0 علينا. يا ساتر يا ساتر، هذا موقف وش، والله نسيت وش ما اعرف اللي يسرع و boost بس. يا خوي لازم اخذها، انا اسف يعني يا خوي، ضبطتك ها كويس. ما ادري انا ملقلق يقول علمني المكان اللي بقى ارسم فيه كذا. تكفى shoot تعال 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 تعال، ناخذ boost عنه. wow nice. I can't do anything شباب، انا اسف. طيب تقول لي take the shot وتروح لها ليش؟ لا تجلطني تكفى، لا تجلطني، خلني العب زي الناس. okay طيب ما معك boost صح؟ خلينا نشوف. okay اهلين حفلة. لا تجلطني تكفى. اشوى والله حقت الهالوين سيئه بشكل اعوذ بالله. نسيت كيف اسوي kick off سريع، اصلا ما اعرف من اول. نعرف نطير، الله والله اني قاعد ادوره بس. الله على الثانية، والله عليك ايش يسمونه هو، والله نسيت وش اسمه. حركات، الله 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 الله، طق اي شيء. طيب great pass، والله great والله great pass. احس اني برونز الحين، ما ادري في شعور غريب والله، شعور اني اصور مقطع. المقطع اللي شفتوه ذاك كان مصور الجزء الاول مصور في عيد الفطر، الجزء الثاني مصور في عيد الفطر، الجزء الاول مصور في عيد الفطر، الجزء الثاني مصور في عيد الاضحى. اقسم بالله شعور غريب وانا اصور الحين، شعور جدا غريب. امشي بس، انا ما ادري ليش لعبت اصلا بالسيارة، بس يلا GG والبلاد. اول game done. اقسم بالله صدع راسي، ما ادري ايش جاني، ما تعودت على التصوير. Rocket Pass العادة نفس ذيك الفولفو، اعطونا الفينك. يلا خلينا نشوف tournament، هذه بعد دقيقتين join. game علق يعني، match start يقول لك ال game بيبدا بعد 57 ثانية، علق. الو شرطه، ابو يرجعنا على شغلنا الاول. مستحيل والله مستحيل، ايش اسوي انا؟ طيب مع ان النت كويس يعني. reconnecting لازم كل شوي عشان بالماء يا شباب، اشربوا مويه كثير، ترى المويه مفيدة للصحة. رجع على خوينا اثنين، اتوقع كل شيء. fake الله في fake طيران تبن هدف. ايش في؟ عشان اسمي في سلو الله يدعني. ping الحين 18، سبحان الله يا شباب. انك خوينا اقطع ابليس والله عالية. لا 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 لا، وش ذا؟ close 1. خلينا نعطي report، هذا قوة save. ايش تبني؟ ما سب بس قال اطلع. هدفين وانا ماني موجود. بس جابوا هدفين يعني وانا موجود، يعني ما فرقت. يوه كبسها كبسها، وش هي؟ والله بغيت اشطفها، لفيت يسار بدل ما امشي سيده. قايل لكم ايش يسمونه هو؟ التحكم يا ساتر. هدفك. okay امشي روح. يوه والله لما معي boost. يوه عطني واحدة. ايوه الشوطه. امشي. كان يبغى يفجر. What is it؟ حققت امنيتي خلاص، ما عاد ابي شيء. ضربت هدف خوينا يعني، بس كأنها بتطلع برا يا شباب ولا؟ What is it؟ 3 ثواني 3 اهداف صدقوني. Diamond 3. اوه dark حلو، صار معي الحين. حلوة. بلق. اوه okay. Okay يا خوي، هدف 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 great. يا ساتر. غير حلوة يا خوي، شد حيله عمري يا خوي. Close close. يا ليتني موجود. تكفى هدف هدف هدف. يا ساتر راح يا خوي، ما بخرب عليك والله العظيم، كني فيكت الخوينا. تكفى كعب اي شيء. وش كعب ايش هذا؟ يوه تكفى shoot. الله عليه يا عمري يا خوي، والله تفهم. والله game حامي، والله ال game حامي والله. يا ساتر يا ساتر يا ساتر. Great بس والله control كذا، control محرز. شل الكورة بس اشطفها كذا. صح عليك. Okay يا عمري، الحمد لله انا ما جت. هيك nice shot. GG well played. ثاني game على التوالي فوز. يا سلام يا سلام. ولا وش ذي؟ يو والله كانت تتفيك صح، بس قهر كان في اثنين يعني. امشي للحين اللعب في السيفات موجود يعني، في جرينتا شوي. امشي. يفجرني والله، ناوي يفجرني اني حسيت. تكفى خوي. Close. والله يطقم مخيسه بس. ليش مو بهدف ليه؟ امشي. ليه الحين قايل لكم جرينتا موجودة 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 الجرينتا. امشي امشي. والله تلخبطت بالكورة في النهاية، بس الحمد لله الحمد لله يا رب. ايش في حقد ذا؟ امشي امشي. Full chase. حكت عليه مرة ثانية. بس خوينا تكفى shoot. والله على بالي انه يقدر يشوت قبل شوي، ما ادري ايش صار. روح يا خوي. SMZ من هو هذا؟ طيب قاعد اسولف انا يا خوي، الله يهديك. قصدك اوسمز. والله يصدع. Nice. ما معي boost والله يا خوي، والله اني اسف. Carry يا اوسمز I remember. ها اوسمز يقول اني كريتك، حتى هو يقول انا ما قلت شيء. دائما اكرر في كل لعبه يا رجال. يوه كنت بفجر اثنين double. ايش فيه؟ وين راح ذا؟ Nice shot. حتى هو يقول عمل لك sub. GG well played. يعطيكم العافية على المشاهدة، ان شاء الله استمتعتوا. اذا ما كنت مشترك اشترك في القناة. يعطيكم العافية واشوفكم ما ادري متى، يمكن الشهر الجاي يمكن اللي بعده. سلام.